آمين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا من لدنك حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم ربنا أنت ولينا في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله تعالى على رسوله خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين.